Dönmemek gelmiyorsan hatıralarım ben de yakarım. İçimden gelmiyordur demek nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıralarım ben de yakarım. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. كي درتو مع البرد؟ حتى على برد لا حول ولا قوه الا بالله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده واحسن الاحوال. ما تنساونيش من لايك وكومونتير والبارطاج القناه بطبيعه الحال اذا كان ممكن مع الاهل والاصحاب والاحباب. نتوما المهم انا كاينه في البحر. انا من عشاق البحر ما نكذبش، ولكن اذا كانت قانته طالع لي الدم، مسدوده في وجهي في جميع الاحوال، كنجي للبحر وكنبقى نشوف فيه وكنتامل غتشوفوني بجاكيطه بزاف عزيز عليا سخونه. المهم انا من داك النوع اللي كنمشي للبحر وكنبقى نفكر نخمم بحال قلتي، كنشكي ليه وكنفرغ عليه وكنبقى فيه حتى كنخوى على خاطري، ومن بعد كنمشي بحال هاتي كنرجع. المهم الحمد لله على كل حال. قلت انا كاينه اليوم في البحر، علاش ما نصورش لكم شويه. بالنسبه للناس كازا، انا كاينه في بيبسي حدا ماكدو حدا فور سيزن هوتيل حدا اوفا بليس كاينه هنايا، وصورت لكم شي مقاطع خفيفه، نتمنى انكم تعجبكم. المهم هانتوما معايا في اي حاجه درتها. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. انا كنت منزل البحر
صديق الناس اللي ما عندهمش اصدقاء. الناس اللي كيبقاو الغدر بزاف، واللي كيحسوا ما عرفتش، ما كيلقاوش، كيكونوش يعني ناس مخلصين، كيكونوا ناس شكال، ناس ظريفين حنان قلبهم بيض. وكيلقاو ناس اللي كيغضبوهم، كي المهم كيسدوا البيبان في وجوههم، كي ما عادش كنشرح لكم. المهم البحر بالنسبه لي صديق لمن لم له صديق. غنجيكم في هذا الفيديو كنعبر بزاف، ولكن هذا هو الواقع. البحر صديق اللي كتقدر تخوي عليه همك، تشكي عليه، تقول ليه اللي قلتي، وما كتنتظرش منه انه غادي يدير لك شي حاجه خايبه، الا بحاله واحده، الا كنتي ما كتعرفش تعوم ودخلتي ليه. هذا هو اللي كاين، قلت انا نخرج معايا شويه، شويه بهاد الهضره. المهم ما عرفتش حليت الاسبوع، كانت عندي هضره ولكن مش حليت كاميرا صافي مشات وما عرفتش شنو، ولكن قلت لكم الفيديو حقت بحر صديق. الانسان اللي ما عندوش اصدقاء او كيلقى الغدر من الاصدقاء او من الاقارب او من كلشي. حنا كنعرفوا الوقت مبدلات، ولكن بعض المرات الانسان كيحتاج شي شخص ولا شي يهضر معاه، يشكي عليه، ميلقاش منو شي حاجه خايبه. المهم انا كالعاده هازه كاميرا والناس كتشوف فيا قنبحي، باقا كنحشم، باقا ما كنقدرش. كتلقى واحد كيدير شي حاجه، ايفوا كتهز انت البورطابل كيبقى يشوف. المهم بقى معايا في هذا الفلوغ ديال البحر. انا قهرتكم بالفلوغات ديال البحر، ولكن انا عزيز عليا، قلتها لكم عزيز عليا. وكنجي ايفا كنكون مهمومه ولا شي حاجه، كنجي كنفرغ، كنبقى نشوف ونتعاود معاه ونهضر في خاطري بطبيعه الحال، حتى كنتفش على خاطري وكنرجع بحال ما كاين والو. صحيح الاصوات الغريبه. المهم هانتوما معايا. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me, meant to be outdoors.
كعيا فيها. المهم ما تنساونيش من لايك وكومونتير وبارطاج القناه مع الاصحاب والاحباب. تهلاو ليا في ريوسكم. جوله بسيطه صغيره بزاف. خرجكم معايا مره صافي. تهلاو ليا في ريوسكم مع الف سلامه. فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.